تو باش نصورو clavette parallèle, écrou hexagonal de diamètre 13 et rondelle W, rondelle Grower اللي هي Grower هي rondelle élastique. ما دام تدخل في وسط تشد écrou, l'écrou فيه trou taraudé de diamètre 30 وال rondelle قد ال partie filetée اللي هي باش تكون 13. معناها هذه 13 ريتها اللي يحكي عليها هي هذيك غادي 13 هي ال partie filetée هذه هي 13. هاي l'écrou تدخل rondelle Grower بعد لك l'écrou فهم صوروا clavette كالعاده. باش نقيس ال diamètre ديالي هذا اللي هو 18. ال 18 موجودة هنا في l'intervalle بين 17 و 22. معناها كالعادة 2 3 ها 2 ملم هنا 3 هنا 2 لهنا 3 هنا ونربط هذا هكا هذا هكا نبعد max ملي ونعمل هذا وهذه باش نشوفها coupe locale. هذا شبيه très fin ولا hachure fin وتكمل les hachures تاع ال poulie تمس في ال rainure. ال poulie هنا لازمها تكمل هوني زاد هذاك ال forme cylindrique بتاعها تنساوهوش. هاكا هنا عامل retrait de bon serrage وهنا كي نصور l'écrou نقرا حسابي فما réserve de fil ها باش نجي نصور écrou. ها نجي لهنا هذا ال guide تاع rondelle Grower اش عندها E وطول هذايا بتاعها هو B. نجي لهنا diamètre 13 لا جاء 12 لا 14 تخدم باللي تحب. ها كان ناخذ 12 عرضها 3.5 وطولها 20. نجي نصور مستطيل عرضه 3.5 وطوله 20. نجي لهنا نبعد ها هاي هنا باش تجي ال rondelle هي مع الحرف تاع ال poulie. نجي هنا نبعد ب3.5 و20 ايش معناها؟ 10 10 هذا 3.5 هذا 3.5 نجي تو في الكوانات هكا الشلطين هذوك كيفاش نعمل؟ نجي لهنا نوخر ملي والعكس لهنا نقدم ملي ونربط ال centre هذا بك الخط اللي وخرته ونربط ال centre هذا بالخط اللي قدمته وفيه توا l'écrou. ها باش نصور l'écrou. L'écrou diamètre بتاعنا 13 جاي ما بين البينين بين 12 و 14. تخدم بال 12 و 14. خدمت بال 12 ها باش نخدم بال 12. شوش عندك العرض 0.8 fois d معناها 0.8 fois 13 والطول هذا 1.15 fois a. ال a هي 18 18 في 1.15 1.15 fois 18 باش يجيني 20 presque 20 19 قوية. وهذا 0.8 fois 13 باش يجينا presque 9. مفهوم؟ نجي لهنا العرض هذا 9 ها ريت باش يبقى لك réserve de filetage هذاك هاك بقى. وهذا 20 قد ال rondelle Grower هذا يجي ها. توا باش نصور هاك الخطوط هذوك هذوما الزوز الدخلانيين هذم هما اغزر لهم. ها شوف التصوير هذا هذا يجي مع هذا يا مع هذا بيناتهم الزوز. معناها انا ها باش نجي ما بين هذوما الزوز ونعمل خط. علاش الخط بتاعي عملته هكايا؟ لا ربطته في هذا ولا ربطته في هذا. وهذا اغزر مش نعمل 10 10 باش نعمل 9 9. وهذا كي نربط هكايا كيف كيف مش نوصلوا للاخر. وهذا كيف كيف مانيش باش نوصلوا للاخر خاطرو باش نعملوا هذا وما هكا. توا نكمل هذايا fort وهذا ال filetage fin fort وال filetage fin. هاني صورت سيدي l'écrou واضح ولا لا؟ وفين؟